بسم الله الرحمن الرحيم. الحديث الثاني من الباب الأول، باب ما جاء في خلق النبي صلى الله عليه وسلم. يقول الإمام الترمذي رحمه الله: حدثنا حميد بن مسعدة البصري قال حدثنا عبد الوهاب الثقفي عن حميد عن أنس بن مالك قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ربعة ليس بالطويل ولا بالقصير حسن الجسم، وكان شعره ليس بجعد ولا صبت أسمر اللون إذا مشى يتكفى. يقول أنس بن مالك رضي الله عنه: يصف النبي صلى الله عليه وسلم الصفة الأولى، يقول: كان ربعة، يعني المتوسط بين الطويل والقصير، ربعة ومربوعا، كما في روايات أخرى كان الرسول صلى الله عليه وسلم مربوعا يوصف به الرجل والمرأة، فيقولون رجل ربعة وامرأة ربعة، جمع ربعة ربعات أو ربعات بسكون الباء أو بفتح الباء، ومربوع جمعه مربوعات. وليس بالطويل الطويل الباين ولا بالقصير القصير المتردد. وكان حسن الجسم، وبيان حسن جسم النبي صلى الله عليه وسلم بصفة عامة، فهو تعميم بعد التخصيص. وفي كل شيء الرسول صلى الله عليه وسلم كان حسن الجسم، معتدل الخلق، متناسب الأعضاء. قال علي القاري رحمه الله: حسن الجسم لونا ونعومة واعتدالا في الطول واللحم. فكان النبي صلى الله عليه وسلم حسن الجسم باعتبار لون الجسم، فكان أحسن الناس لونا وأنورهم وجها، لم يصفه واصف إلا شبهه بالقمر ليلة البدر. وكان النبي صلى الله عليه وسلم حسن الجسم نعومة واعتدالا، طولا في الطول واللحم، اعتدال في الطول، ولم يكن بالطويل البائن ولا بالقصير المتردد. وأحسن الناس قدا، واعتدال التوسط كان في اللحم، ولم يكن بجسيم وسمين كثير اللحم، ولم يكن بنحيف، بل كان معتدلا. ففي كل شيء كان فيه اعتدال، وخير الأمور أوساطها. كان النبي صلى الله عليه وسلم حسن الجسم بصفة عامة باعتبار كل شيء. وقال: ليس بجعد وكان شعره ليس بجعد ولا صبت. كان شعر النبي صلى الله عليه وسلم ليس بجعد. المطلق يحمل على المقيد، كما في الحديث الأول فيه قيد الجعد بالقطد، يعني شدة الجعودة، النفي شدة الجعودة. أما نفس الجعودة قليل من التواء الشعر، فكان في شعر النبي صلى الله عليه وسلم فيه التواء، لكن لم يكن شديد الجعودة مثل شعر السودان ومثل أهل أفريقيا، ولم يكن شعره صبت، يعني المسترسل كما شعر أهل الصين، بل كان بين الجعودة والصبوتة. وأسمر اللون، قال أسمر اللون، وهذا المراد باختلاط البياض بالحمرة. أما شدة السمرة فقد سبق نفيه عن النبي صلى الله عليه وسلم، وقال: لم يكن بآدم، يعني لم يكن الرسول صلى الله عليه وسلم بآدم الشديد السمرة. إذا مشى يتكفى، التكفى يميل إلى الأمام كأنما ينحت من صبب، كما في رواية أخرى الميل إلى قدام. كان في مشي النبي صلى الله عليه وسلم الميل إلى الأمام، وكان في مشي النبي صلى الله عليه وسلم الإسراء، وكان في مشي النبي صلى الله عليه وسلم إذا وطئ بقدمه وطئ بكلها، كما روى البزاز، يعني رفع قدمه عن الأرض ارتفاعة واحدة، أو كما في رواية
تأتي إذا مشى النبي صلى الله عليه وسلم تقلع، والميل إلى الأمام هذه مشية التواضع، خلاف مشية التبختر ومشية المتكبرين. وكذلك الإسراء ورفع القدم بالقوة والارتفاع من الأرض بجملة، هذه مشية أولي العزم والهمة وأهل الشجاعة والقوة، خلاف مشية العاجز والكسلان، كما روى الإمام البغوي عن ابن عباس رضي الله عنه في شرح السنة قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا مشى مشيا مجتمعا يعرف أنه ليس بمشي عاجز ولا كسلان. فكانت مشية النبي صلى الله عليه وسلم أعدل المشيات،